أبرد السر بابته كتير راوسين كد بينه الهبة أو الهدية هدية بيبنديو هدية بكرنو فرودنا بتش انتقال ملكية كسكي بو كسكي أصل تدا أو كبير صلى الله عليه وسلم بيجيتن تهاد وتحاب هدية خوي لخوي تشكي باشد بيش السبب شيء السبب هنا يكون بسرمانة كيف بيبيت لو بين حبش هدية بدنا يكون ده هنقول كيف بيبيت بس شريعة ده كم تشتكي المنحكي ده بيرا خلاني نبى إكشوان هدية باب قبضة بتشوكي كنا ده تيدي أبى إيك كفر صلى الله عليه وسلم بيشتى إني لا أشهد على جوري بيشتى أز ظلمة وأسبي ظلمة شهدني مع جوك وصحابي بيشكر رجع خطني دلوا البيشتى من هدية كده ده بيت تداخل ده بيت النع ده بيت بظلمتك ناتشي هكذا بيت قال تدبوجبن قال خروكي إكبه كواتليرا باب حرقوب أكافيات عائلة خدا هدية بدأت بتشكي خطي وبدأت إيش كيف إيكيهات و نفس تجوي كيف يعني بيدي جنشيمتت حتى علماء ما بين هكا بتشكي كخوا ما تشكت وبيدي فجي ما تشكت والليرة ده وكي كان كروك شوي كان يعني جمهور السندك ودكي مثلا ميراثنية هكا تشتكي بوكتب بقرب كرني فيندي بوكتب كرنخ نفسي تش باي نفسي قيمتي وبوكتش كر دويت الشعبك بوكتش كيف بتدك دويت الشعبك قرب كيف بتد هذا يكش عدالة الاجتماعي عائلة بسلمان ده يك نقطة ديرة ده علماء استثناء كان بيناش تباب هدية تباب النفقة يبيني مثلا بتشوك كنا خوش زور مصرف ليكرنو في حالتك خاصة درسته نوبت من مزور مصرف اللي هي كتير ولي تجيب كن نخبر بوشون كذا حالتك خاصة يعني حالتك مثلا دكتور دراسة يعني في بابتي أبا حالة خاصة الباب هدية دنيا الباب نفقة نجدانه نقطة ديام كل هدية مسألة هدية دهات بتمن احترام هدية مقابل شكل واجب ما برامبر إنسان كوچاكيك إنسان كدنا عشاكيته چاكيك بيوتي خاطري چاكيك أكيد واجبي بيركت أود بيام خاص وظيفة ده مثلا تريشة دايرة كي كبيرة كي وظيفة ويا خدمة أدب كده بوشي چونكي شولتين مكوي ده شولتة بوده ترديب كده نده دفتر تودي هسكي كوچاكي بتاعي هدية كده ده هدية حرامة وابك عبد الله بن سلام بيشش رباية بوشي مقابل شاكيا واجب نابت هدية بتدا بس اگر کسی که چاکی بتاعي بيتن واجبه بينا بيتن مستحب يعني مستحباتك رب بيتن أبها ده شيء هدية بس أبها دوي زور ترى خطرة أو شو كمان صلى الله عليه وسلم بيت هدايا العمال يقولون لا أفخر كيف وظيفة ده تبغى زور خوي شيار بيتن الناحية هدية وارجتني نقطة سيجي المسألة هدية داشته هدية جوابكو بسلمانك هدية دو بسلمانك دي نابد أو هدية وهدية جيب كريتها يعني ليه بزفرت أو كنت بقول صلى الله عليه وسلم بيجي ليس لنا مسألة سوء تبغى زور الهشيار بيكش جكناها تبغى بسلمان الهشيار بيت نجي ورجتن يعني دكي غصبش يجناح ترى ووش كي يقولي له مسألة سوء كالكلب يقع ثم يعود في قيئه ودي سكرين وجد يكو حتى إمام عمر وهديك يعني حسب كده كده رجع خده بشين ياف كبر وحسب وارجتي حسب كيسر وبرنا كده بدأ پیغمبر کو جيب فرما بچي عدي بيت نه بيت كفلسه يجيب فروشي نه بيجي كريبه نقطة أخيرة يجيكو خطبة خوبة كتاب بينيتشا پیغمبر صلى الله عليه وسلم زور تركيزات هنده كري كو جيران هدية خار نبدأ ده جيران مثلا شيوا چي كري لكن عرف ما يكرده ورج ده هبون كدائما من جيرانا شيوا بو جيرانا بدي نو كان أوتش تقريبا يبوا سنتك خلقية هلا پیغمبر صلی الله علیه و سلم بيجي تجارة بلا جيران وتفتنه قد خارنا ويا خرابان خارنا ويا هويا بلا محاولة كتن بو جيران خوبت أبها محبة بين جيران الشركة ومحبة بين برادر الشركة وتشتكي زور مهمة كبسلمان تركيز بكت هاي لا خرا في سنته زندي بكت وتفكرنا كتكو على أساس جيران ويدا دولة من دنابد يون منات بين نابد أول بابته هندنيا أول بابته چیکرنا محبت بین مسلمانان ده خاصة کوچیران بن لو زندگی بکرنا و سنت شکی زور مزمن هم دعاش رب العالمين كين كم بنجين مسا سنة پیغمبر بن هم دعاش رب العالمين كين كل فيدين شارزا بن وعن رب العالمين دوفي شارزا عملك صالح واستمر كت رحمة خوي عملش ما قبول كت هم دعاش رب العالمين كين أمن أمانة في ولاته يا فراس بيت برسر كدت في ولاته
دت اتفاق بري خلك بي ولا دت تقوى عمد عشر رب العالمين كان اف اوارد ناف مدب سر بلند ولا خبز برن اف اغسل الماء بتكفي دست باندرن رب العالمين دست ما رزقار كات بيش مرق النفس لما البركه جاب مال خبز برن وابي هاتيك شن رب العالمين بشهيد حساب كذا عمد عشر رب العالمين كان كل داي باب المخرج بيتون المرن مجيد مخرج بيتون الشفاء بنا خوش المبنري اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم اقم الصلاه.